اقول لك بويه. ها ابويا، ايش رايد؟ بويه تدري بيا كبرت واستحقيت زواج وارد اتزوج يا ابويا. اي والله يا ابويا، انا اريد ازوجك قبل يا الله ياخذ امانتك، حتى اشوف اطفالك. الحكي بيناتنا، عندك وحده اخطب لك اياها؟ اي ابويا، الحكي بيناتنا عنده وحده. اي يا الله، منو هاي حتى نروح نخطبها لك؟ ابويا هاي سوسو جيراننا. ها سوسو؟ ابويا اقول لك شغله بس مو تقول لامك، ترى هاي سوسو تصير اختك. ها تصير اختي؟ ابويا متزوج على امي؟ لا ابويا ما متزوج على امك، بس غلطه وصارت. ابويا ما خفت من ربك، مو حرام؟ ابويا غلطه وتندمت عليها بشبابي، شوف لك واحدة غيرها منا هسه اللي هي. ها ابويا، ابويا لقيت لبنى، يلا على ما نروح نخطب. اي يا الله، من هاي سعيدة الحظ؟ ابويا هاي نونه بنت ابو جبار. ابويا كان ما قلت لك هاي نونه هم تصير اختك. هاي سابع وحده اجي وتقول لاختي، انت شو مسوي بالمنطقة؟ والله الا اقول لما عليك. اقول لك يمه. هاي يمه شو تريد؟ ايش بيك تبكي؟ يمه يا هلا اروح اخطبها يقول لي ابوي تصير اختك، يا هلا اروح اخطبها يقول لي تصير اختك، ادري شو مسوي.